سلام لك انزهن ساقل نبلك سلام لك انزهن ساقل نبلك كقول النمبر ايت امنانيو حماقات فيديو كنرئ خلنا نؤمرنا عزيو مجانا نقن ما فرحن دامر محقوسن مبرهن ايكونانيو سلام تايرساخون سلام نيسن نايزون خلو تخطاتلتي يوتيوب شانل كمي لهم كمي تخونو أنا سلامي إخزابير مسكن سلام كتخونو ناكل كيزة تمليتيو ناف شانلي حدش تسمو لهم لايك سبسكرايب مقار بيتسو كونيكم بيتسو صونكم دما خانك أدنكم هانات أي زخوانا رئيتكم أي فلين ناولكية لما عنت دمان خلاتنا أزيات مرنا يازو القوة أراش تحذلكم مزي أهلخو استادم محمق نقر بمرأي لأنا يتقمنا ديو بزبل أراش تحذلكم مزي أزلخو إذا زبلني مخنيات دما أمنا السوشيال ميديا زخنا أنا وارا ويدما حماق فيديو كهل خلو ناي كلاتنا نقورو صراح لينك أب تحتي لكم أب تيليجرام كيدهم رأيوا بزفيديو متشب أن إحنا أب سدس زلنا قدم عزوان كبان ويدما قدمي ناي كونات تقرأي أب سدس زلنا كندي عينت فيديوهات رئينا كندي عينت فيديوهات أب لبنا ويدما أب رأسنا تسجلوا له كلاتنا نفلتينا بتعمي شعيتو ساعات صبقي مثلا نيرو احنا خنوري خلنا كوين جن فشكا زحزي بس هلا حد قلنا زلو كنا جراشو كاب حلنا خوت زي خل زجانا نقنا زفرحنا مستنا عاد زلو خنثات نت أساس رسوات مش ما ينتفين خون كاب عليتي جوميرو مالتي مهنا تفتش شعيتو ساعات زيكو حمايو زيكو لانا يتقمنانيو بس انا لبونا خنو قد أسلي الخونا رأسنا صبق مبار حماقي نحازلو إلي سبس المهارة الناس اللي يرخونا شر اللي توهالي فيديو بهوتنا هاللو لو حاونا قاتلوهم مسكال أسيرهم لهاللو كان بقين حاردوهم بأزيو أسكاق زخانا بدور قولو لا تدوري منا أسي بهوتنا هاللو لو قد لا تورورو بزح كنديل كتسوه إذي كنر كلنا بتحمي البنا تقودي مالتي ولا حزي بس إن لبونا صبغ عن السمعت أي سمع كاني ومخنياتو تلور أخايك قد تفكها بلبخا ويدمكا حلنا كاسس أي كيلني أبزي ساحة زلنا لو دما بتلي بتي أو عدة تفاضيرو زلو كوينات ببزح السدتانيا لابز زلنا يو سدتنا مزيو مبزحتين كلها تنكعت حتى عسرت حمشته بقى لعل عسرت حمشتين سدتها زلا ولا عسرت حمشته عسر شجع عسر شو عسر شمانته ينزل سدتها زلا أفتو إني خاحة بسول أمره أيه اللي كانوا لو خانا نجر ودما حدا فيديو حما كتر خلخه صبغ نقر لسمعك أيقونانيو سلازي تخبلك كندلي كورات أحواتي عبيتكم كنا أنا أشتغل حماق نقر نمرأي أي نهزز صبغ نقر دامبر حماق نقر نمرأي سي كنهزز يبلنا مالتيو إذا زبلني مخنيات أبزيناي سوشيال ميديا خلطة معلتي زي لقنايا أب حنتي إيقوانداوي سرحتنيا أو سعود عرب زقات أما فيديو بتعمي محزني أنا يرخوان إجزاهي راملها أيري إن خري إلا يدلي ما من لما نينا جين أتن التزار سمع خوان أو ناي سوشيال ميديا تخطاتل أو ناي تيك توك لور خوان سلسة جزء معتيا بس ما أم بولد بنفس كدوس هذا أملاك أمين إجزاهي راملك أو كم زي ولا حرجة يحلي إن إلى أو لصرحته فيديو كم يكون خوان كيلي لا حلناي شعيتو أمزية بس ما أم بولد بنفس كدوس إلى نون معتي وعلتي صغيرة أو سوشيال ميديا بيأتي لخجن ناي كلاتو أي ناي تقرأ لنا ناي تقرأ نتقاول ويري مالتين اتصال تزارو تخرج مالكم بي أنا كاير أخوان كري لا يدلنيه كتريو جن كن جراشو يبلكني مالتي جن بالطعمي زحزن تي فيديو حنتي سرحتنيا مس أفتت سرحوا لزنورات جزا مستي سرحوا لزنورات سبعي يركب سلازنورة سبيتي سلاز أرطرت أنا يخد لخد دقيلة سلاز خدت إتا سبيتي دقة زخدت مسلوقة تسرحتنيا دما مستسوأي دقي سخام زرخوتنا إتا عرب بناي كالي زيغا قوصيرا بغنزو قوصيرا مالتي بغنزو قوصيرا نبرت ناي تقوالي نستيتي بمقرات بهوتنا هالليت مديسا خعا أكالاتا بمقرات يا قتيلاتا زلتي ناي فورماشن مالتيو السخام دخونا بزح السبات أو كومنتون لرؤيو بتعم حماقنا قرئينا إلانين كافتو الحزنا نقول عوغن انتا يستي أبي نخنري اندلي أبيس ألوز فيديو إلان زي صحافة مالتيو إذا صراحة اللخلة نبزحات رك أنسيو كل نجر كعزو خلخو أبي اللي خنر خنت لنا حماق نجرسي سلمتها كتريات دليا
أنحنا صدق أنستينا دق أنستي خلنا بتشاس سجالة بس سو كينسي كم زي جبر له إذا محمد أن يختلق كتبها على خلانسي أنت عين السمعت سلازه بكني كترياه نامنس نازا حفتنا منول كلها سدتني تاتينا ناي حبر فللي ناي عد ناي حبر فللي تزي هاللينا تزي كون خلاص دق أنستينا كما يجريه حنتي قال نستيتي كم زي جيرة توقع ويد ما هم زي جيرة تقتل لا تهلنا لهلنا كنوري أندلي مسفعلتنا نهلي تنور مسفعلتنا كويس له ناثناسي هيوت ناثناس أو حماق بوتا ودي كم جيرة دس كلنا يخل كم جيرة ناس ناتا نردلك النجرشانا أي تردني مالتي بفلات جي بزي فلات أي فلتي بايزوي جن أحواتي معاري كتريعة نبزح السبات مرئية نبزح السبات ممهاري كتخونا دامبر طفات أي تخونا أخن إذا فيديوهات زي أول أزيو كتقفت كم زلوا أبز الساعات بزح سو جنزة تخفى الناس اللي زلوا محورة وميديا لجنزة وسر شللولا لسنة لبونا جن بتعم أزيو قد أيوم أو زي بسنة لبونا كنت هسات خيري خاخا ودخام لبي زلوا سو دخام بدخام لبي كبيد سلا زخانة مالتي فيديو بتعمي أنا واريو مالتي أو زي أن إحنا كنا حسود ما كنا جورة زلنا نجر إجزاهير أملاخ كل جزء ناي كل جزء سألت مدهني على ميس كروستاس أبيد كانت أيود غنا موت يو كم زي عينتك أتاتلاقن بتعمي كبيد مريمن نقطة حسوا خنا كنا جراشسي بحلنا خاعي مسألة كان يجن زم عد خندينا كانت مخانو ويدما خندينا أو سب زلهم رهراهية أو صراحة بتلي أو صراحة لهم رهراهية خندينا سأبي مخاني زريكا مخنياتو حدث أي لا حنت سوي تخيرو كحدث كروعتي فوق قدم يزمت لي فوق قدم يكون فوق قدم بعلتاتهم جد سلامنتاي أو كم زيل ولا هيوت أو ما كم زيل ولا كان لحنت ولا نستيتي أم خام أسجال بس بخالي ود زيجا جنزب كافيلا كم زي بمقارا بتعمي كبيد أو زي كعام لي جلس كوخ حرف زي دلي مالتيو كل كلمة أو ستة زلنا دق أنستيو أنا إحنا بدنا كنسرح كم زلنا زوم عد بتعمل مشكنات بتعمل مالتي بهيوتنا هاللي لا حلنا خمسة كتحسن كتزنتنا نقلها بتعمل يحمق بهيوتنا هاللي سب كم يجرخ بقى أكلات تقرط أدخل كم يجرك يكون أكلات تقرط سي حاسة نقطة بعد خان نقطة حزو خورها قص بتعمل يكبر أنا من نجر كنا جراي كلني بتعمي بعلي الخودنا مالتي نكتريو يبي الكنن كانت حركة زخاس خاتن كحات أنكر كن صراحة أو سد زخيدنا زلوا جنزب دامبر سواء كم زي كنا خعفلتا سواء تدلي خاع مسكا خاسة مالت سات ما يسوت إن كيتولاني سواتي يوم جن دقة دامبر وش أمسي كمان يكونون يوم مخنياتو ساتم زحلفون إحنا الحلفنا يهود ساتم يحلفون وإحنا لنا يهود ساتم يردوا منيو أن إحنا ساتم تقصرنا كنسرح خلنا كم ساعات كير ما يقصرنا نيو بثري لك أنستيو بزح جيزة نجاجينا حر ساعات حما صبقت قالت كزارونا خلوا لصبقنا ويدما صبق دخانا لأنا دليل منازم سلنا ساعات سلنا اللي نخيل نجيزة ودامبر نزل عالم دليل منا يكونوني نزل عالم زدلينا ولدنا نجزاهير بتشايو كورات حواتي زمتنا سرح كوكنا سرح قطنا كنسرح علنا او كم زي له لقاط امتات مچم ليقاطو مساب يلني كقاط مكات خوين كعا قدامنت هيوت كاسل زبلط هيوت كاسل البلط اتي زل خيو خالي سرح اريخا مصايو مالتي كم زي له كف زي مبال مالتي بتي فيديو بتي نايم حرو تزارو بتي انحنا بناي تجار كري خلخو بتعمي بقى حزينو مالتي أفتخو منتي ولا تزروس نلبي للوسة ما تشوف قديتها فيديو خراي عيدلني مخنياتس كم زي جرات أخطبها الكل غس كم يخوني خيل الكخ تحسب كلها خا التعارب اللي كانت بعلا بجنزب قصيرة مالتي بجنزب قصيرة خالي سويا جرات سلازم أو زي كنديناي ولا لا أنا مريم بتعمي فرح حلو علي بس مسلاسي بس ما نقول بس كنت هناتس بخالي سو جنزب جزء أمسل كسبك لبعلتيس أب إنه خلص بتعمي لبعلي قالوا خينا مالتي كرات حواتي كفرار حكن دليل يكون كس تحقق حقية
በጣም የመዘማ ሓድስ በጣም እዮም ጨካናት በቃ ስለምንታይ ኣና አይረዳይንን እዮም በቲ ጭካነን ከዓ በትናቶም ሃይማኖቶም ስለለኽተሉ መጽሓፎም ስለለኽተሉ ይመስለኒ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ሰባት ጽልኢት ኣሎ ብኸመይ ምዃኑ ኣነ ኣይረዳይንን ክቡራት ኣሕዋተይ ናሎማዓንቲ እዚኣ ትመስል ነይራ ና ኩሉ ግዜ ጸሎትና ኣሕዋተይ ማዕረይ እግዚአብሔር ኣምላኽ ማለት እዩ ካብ ወፂኻ ምትራፍ ይሰውረና እግዚአብሔር ኣምላኽ መጀመርያና ለይኮነ መጨረሻና ይጸብቀልና እግዚአብሔር ኣምላኽ ዓይንና ላረየ እዝና ለሰምዐ ኣብ ኢድ ጨካናት ኣየውድቐና ኣብ ኢድ ምሕረት ዘብሎም ሰባት ኣየውድቐና በቂ ኩላትናስ ከምኡ ኢልና ንጸሊ እግዚአብሔር ኣምላኽ ሰላም የውርደልና ለዓድና ላፍታ ዘይረና ንኣትያ ገዛና ከዓ እግዚአብሔር ሰላም የውርደልና ካብዚ ስደት እዚ ወፂና ኣብ ዓድና ንኸነብር በቃ ነጻነት ሰብ ሓደ ሰብ ለለ ነጻነት እዩ ከምዚ ነገራት ክትርኢ ከለኻ መቸም ይትድቅስ ኢኻ ብስነ ልቦና ላብ ሓሳብ ስለ ትሓስብ ጽቡቕ ስለለይ ስምዓካ ኣብቲ ዓድና ግን ሓመቐት ጽብቐት ዓድኻ ዓውድኻን ስለልኾነ እግዚአብሔር ሰላምና የውርደልና ናሎማዓንቲ ቪድዮ ትመስል ነይራ ካሊእ መዓልቲ ካሊእ ቪድዮ ክመጽእ ሰላም ንብለኪ ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ